اجى هذا الشرطي يسجل اسمائنا. والله ما اخجل احكي، يعني ما ادري. على كل يعني سوى حركة كلش مزرية كانت، يعني اللي اني احتجيت عليه واندعيتهم عليه، قلت له رب العالمين ان شاء الله ما طالع منا يجاوبك ان شاء الله. نذاله ما بعدها نذاله. انت يعني تشوف احنا كلنا نساء وكلنا اطفال واطفالنا ويانا وقاعدين، يعني انت تريد توليني يعني كيف؟ لا لو مو انت لو ما ادري شنو ما اتنازل لك. قلت له ما تدزه لا دزه، شو يصير بي؟ اكو اكثر من الموت؟ يقول لي اي ما دزه. باب هالقصفاتها هو واقف عسكري من دول، يقول لي فوتي اخذي ابنك. قلت له غير توخري يلا اني افوت. يقول لي لا هيجي فوتي. قلت له هاي ضميرك هيجي انت؟ ثكلتك امك ان شاء الله.